اهلا فيكم بحلقه جديده من ارابي انبوكسينج. اليوم حلقه عن جد استثنائيه اكسبشنال لانه اصحابنا من شركه موشي بعثوا لي سربرايز كريت، يعني بعثوا لي هديه بس لانه بيحبوا أب ميرسي سلام. اصحابنا من موشي بعثوا لي كريت كلها سربرايز، قالوا لي نحن بنحب كثير اللي بتعمله وحابين نبعث لك كريت، يعني فظيعين. خلينا نفرجيكم السامبلينج من شو بعتوا لنا. بقى خلينا نشوف. اوكي، هون اول شغله الافانتي 1 اير هيدفونز تبعهم. هيدفونز يعني شكلهم كتير حلو. شو عندنا كمان؟ سيمبس ميني 7 in 1 portable USB-C hub، كمان a very fantastic accessory لللابتوب. شو كمان Ultra case with detachable wrist strap، كمان كيس حلو. Set Q dual wireless charging pad، يعني هيدا wireless charging pad كتير ستايلش. كمان فينا نشارج شغلتين بذات الوقت. بعد فيش اي جليز برو 15 الترا سليم كيس فور يور ماك بوك برو 15، يعني للماك بوك برو اكيد بروبلي عندهم لكل القياسات، بس الترا سليم كيس تواحد اذا بده يحافظ على الماك بوك. يعني عن جد كانه عيد ميلادي مع كل هالغراض اللي بعثوا لي اياهم موشي. بقى خلينا نبلش نفتح فيهم. نفتح الكيس اول شيء، خلينا نحطه على جنب. الترا كيس with detachable wrist strap، عندها نانو شيلد انتي بكتيريال كوتينج، يعني ضد الجراثيم وكل هالقصص، وهالايام نعرف نحن عم ننتبه كثير. adjustable wrist strap supports wireless charging، هي كثير مهمه، يعني حتى بنكون حاطين الكيس فينا نعمل شارج للتليفون، لانه في كثير كيسات هالايام بيكونوا تخان كثير، بقى ما بنقدر نشارج التليفون وايرلسلي، بنصير ننجبر نشيل الكيس. خلينا نفتحها اهو العلبه، لكن خلينا نشيل. خلينا نشوف شو يكون. وهون عنا لكن بدي قلنا this Moshi case is compatible with our Snap 2 mounting system، يعني اكيد عندهم سيستم وين فينا نحط التليفون، وهيدي compatible معها، و inspired by Danish furniture. texture، لكن texture تبع الكيس حلوة كتير، خفيفة. هون مثل ما شايفين الريست، يعني بنحسه الريست باند، الريست ستراب very good quality، وبيتركب هون مثل ما شايفين. ما في اهين من هيك، بنحط هون وهيدي تنزل وخلص صار فظيع، بتبرم. واذا بدنا نشيلها كمان ما في اهين من هيك تنشيل، يعني it really is a very nice case، كتير حلو. خليني اقطع على تاني شغله، السيمبس ميني اللي هي 7 in 1 portable USB-C hub، لكن كمان بنشوف very stylish 10 year warranty 4K HDR 70 watt USB-C pass through. خلينا نشوف هالسيمبس ميني. very nice. الباكجينج تبعهم كتير حلو، بيذكرني شوي على الباكجينج تبع ابل لهلا. لكم الصراحه ليكوا شو حلو، يعني اتس فيري ستايلش. يعني بعتقد انه اكيد واحد بيقول في كتير كيسز، في كتير ايرفونز، في كتير قصص، بس هن عندهم this extra stylish thing. يعني عن جد هون عم نشتري بيكون عندنا شيء كتير ستايلش وكتير efficient. بقى مثل ما شايفين هون عندنا هذا بيفتح هون اذا بدنا نحط له Ethernet connection. هون عنا our USB-C cable بيظهر وبينضب، بينحط على اللابتوب. وهون مثل ما شايفين عنا USB-C connector HDMI SD card micro SD card واثنين USB ports 3.1 generation، وكله على بعضه كتير خفيف، كتير ستايلش، كتير حلو. يعني it's a great addition to my computer bag و my computer tools. Thank you موشي. واكيد هون بنشوف انه ال HDMI it's 4K HDR connection. بدي اترك الهيدفونز للاخر. الجوال وايرلس تشارجينج باد، لكن QI certified fast charging up to 15 واط، يعني كتير سريع.
وعنده قوة يعني فينا تشارج مع الكيس up to 5 ملم thickness of a case اللي هي كمان كتير مهمة لأنه عادة مثل ما قلت إنه عنا ثقيلة إذا بدنا نشيل الكيس تنعمل تشارجينج للتليفون. كمان دايما بنشوف هالباكجينج الحلو very simple very practical user guide وعن جد عن جد حلو كتير يعني عن جد بدي أهنيهم لأنه ليك شو حلو. هون عنا مثل adhering pads تما يهز. هون عنا ال 10 year warranty مع authentication number. وهون عنا our cable اللي هو USB-C كمان very nice cable user guide. probably وقتها we connected ما في أحيان من هيك بينحط هون. وهون عنا plus و plus يعني we can charge 2 phones we can charge phones و AirPods يعني شو ما whatever شو ما عنا charge wirelessly اللي هن أكترية القصص اليوم بنحطوا على هال موشي charging pad اللي هو عن جد كتير حلو very nice grade lovely finish. مثل ما عنا نحط تليفون يعني فينا نحط تليفون وفينا نحط pad فينا نحط كل شيء عنا بينعمل charging wirelessly. عن جد very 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 nice product كمان يعني ودايما بنشوف بزيت اللاين of زيت اللاين تقريبا of design عن موشي عن جد fantastic very nice. خلينا نحطه على جنب. خرجلونا موشي الاي جليز برو 15 اوكي هيدا الترا سليم كيس بس خليني انا عادة ما بستعمل كتير كيس لانه ما بيعجبوني بيكبروا كتير اللابتوب. تنشوف هون عنا البطن installation ما في اهين من هيك واللابتوب مفتوح. ما ابدا بيطخن اللابتوب يعني معقول كتير يكون هيدا. والحلو انه اكيد مثل ما شايفين انا عندي اللابتوب تبعي my own stickers. في ناس بيحبوا كل واحد to decorate their own laptop. هيدا عن جد it's transparent it's see through يعني عن جد ما بيزعج ابدا ولا على الفتحة وكأنه ما في شيء يعني عن جد كأنه ما في شيء. حط هيدي كمان على جنب. على اخر شغله اللي هن الايرفونز. بقى اليوم بعتقد عالم الايرفونز صار اكثر يعني وبعدين يعني منا كلنا بروفيشنالز تنصير نلاحظ هالفرق اللي عن جد يعني بالصوت انه بيصيروا يقولوا لنا انه ايه الفرق بالصوت وهيدي الديسيبل وهيدي يعني عن جد بقى ما بنحس فيها. نحن بدنا ايرفونز يكونوا حلوين ويكونوا مريحين. open here magnetic very nice box includes custom carrying case اوكي اللي هي اوريدي بنشوف الكارينج كيس يعني منا كتير كبيره. منا قلنا قياس العلبه قلنا حيكونوا هيوج بس ابدا very very nice pouch carrying pouch كتير مينيماليستيك كتير مينيماليستيك وكتير مهضومين يعني. نبرم هيدي طق بنحس متل very nice. وهون عنا هيدي بتتزبط على الدينين عن جد كتير. خلينا كتير بيريحوا الدينين. وعنا جوات الهيدي يوزر مانيوال الوارنتي واكيد الكيبلينج. بقى هون عنا as a connection وهيدا بيجي على الرايت لكن خليني جربهم. اخذنا هون تليفون بنحط شوية موسيقى very nice music quality. فينا نحطه جوا ونسكر هيدا. مش حنحطه هلا بس خلينا بقى خليني اعملكم راوند اب صغير على كل القصص اللي بعثوا لي اياهم موشي اللي عن جد product very nice surprise من موشي. ميرسي كتير guys from موشي for all of these amazing gifts
وعن جد I really like them very much. لو ما حبيتهم كنت قلت لكم، بس عن جد حبيتهم كتير كتير كتير. بشكر مشي لأنه بعتوا لنا إياهم، وبشكركم لأنه حضرتوا الحلقة، وبشوفكم مرة الجاي بحلقة جديدة من Arabia Unboxing. ومن هون لوقتها keep unboxing بس مع Arabia Unboxing ومعي خليل. Thank you guys. See you next time.